شوف لي الداري انا لا تخلى. واش هذيك اللي لهيه؟ يا راه تخلى، راه ساكن ما عندي ما الدراري، ما عندي والو، والله العظيم ولدي هذا الشاف، والله ما عندي. لا وهي انا شوف، انا راه غير مواطن حقوقي. اي الله يرحم والديك. انا مواطن بحالي بحالي، وحتى حنا كاع مساكين. يا حان ولين. انا جيت عندكم لان حتى واحد ما وصلكم، جيت عندكم باش ننقل الصورة ديالكم. الله يرحم والديك. اكثر من يجي شخطاويين، ما يجي شخطاويين، ماني نرى ما تسيغ يقال. ديما ضربنا الزلزال احنا، ماشي هذا اللي ضربنا، وراه ضربنا اخرين، ماشي هذا الزلزال اللي ضربنا احنا، ضربنا حتى الزلزال ديال السياسة. واش ما عطاوكمش القياطن؟ الدار ديالكم مسقوقه، هذه اللي الفوق، هذه كما لا اله الا الله. مكرفسين. انا كيف ما تلقى. هذه رسالة لدوك الناس اللي كي يفرقوا الخيام والقياطه، الله يجازيكم بخير، مشكورين على العمل الخيري اللي كتقوموا به اتجاه الاخوان ديالكم. ولكن اليوم حنا انتقلنا لابعد النقط اللي ما وصلوش ليها العدسات ديال الصحافة او ديال الفيسبوكيين او ديال الجمعويين او الحقوقيين، باش نوروكم باللي كاينين شي ناس مساكن راه باقي عايشين حياة بدائية، لا حول لهم ولا قوة، راه ما عندهم لا قياطن ولا هم يحزنون. وهذا هو الدور ديالنا. انا بعدا كنبغي نمشي لشي بلاصة اللي ما وصل ليها حتى واحد واللي ما وصلها شيء. الناس راه ما عندهم لا قياط لا والو، الديور ديالهم مشقوقين ولاو كيشكلوا عليهم واحد الخطورة. وهي الصورة قدامكم، كنتمناو ان شاء الله تزوروا هذه المنطقة ديال جماعة افليسن، دوار تيزكي وفلا، دائرة ايمين تانوت، اقليم وعماله شيشاوه. الله يجازيكم بخير. الا كانت المدرسة دايرة بحال هكا، كيفاش غادي يكونوا وليداتنا من الداخل ديالهم؟ كنتمناو ان النخب السياسية والجهات المعنية يدخلوا على الخط. راه وليداتنا باقيين صغار، الا كيشوفوا هذا الاهمال وكيشوفوا هذا التهميش وهذا الاقصاء، راه غادي يحقدوا على الوطن ديالهم، ومن حقهم يحقدوا، لاننا احنا اصبحنا اجيال انانية، كل جيل كيعيش راسو. الجيل اللي جا ما كيخليش الجيل الاخر شنو غياكل ولا شنو غيدير، لا في الفرشة المائية ولا في الفلاحة ولا في التنمية ولا في اي حاجة. المدرسة كتعطينا واحد الصورة على اننا كنبنوا الاجيال اللي غادي تكون اجيال حاقده، غتحقد علينا حنا. السلام عليكم، كي داير سيدي؟ قضية مزيانه، الله يبارك فيك. الحمد لله. كلشي الديور تشقاقوا، راه غتشوفوا كلشي الديور تشقوا، كلشي الديور تشقاقوا، راه غتشوفهم بعينكم، كلشي الديور حتى واحد ما خلا ما بقى ما تشقاق ليه دار. وقالوا لنا الارض تحركت البارح شوية ولا لا؟ تحركت، وديما كتحرك عندنا هي، ديما كتحرك، ديما كتحرك، ها كترجع لبلاصتها. كنعسوا غير على برا، كتنعسوا على برا، كل الناس ينعسوا غير على برا، وما عندهم خاصو غير القناط وخصها فين ينعسوا، القياطن، القناط خصها سميتو، الناس كينعسوا غير في البر، خص اللي يشوفهم بعدا. لا غادي نمشيو نشوفوهم، ما جاو هنا لا صحافة لا جمعيات لا والو، حتى واحد ما شفنا، حتى واحد ما جا، حتى واحد ما جا، ما طلع علينا والو، حتى واحد. انت صعيبة شوية هنا الطريق داخله بزاف، الطريق تشوفوها خدامين في الطريق حتى سرحنا غير من الحجر تاعها. هذه الجماعة ديالها في الليسن، والدوار في الليسن، دوار تيزكيو فلا، تيزكيو فلا. انتم كتشوفوا راه الناس مضرورين هنا، حتى واحد ما طلع عليهم. انتم سيروا شوفوا حتى تشوفوا بعينكم، الله يرحم. حنا غادي نمشيو نشوفوا ان شاء الله. تحياتي لك، الله يعاونك، الله يعاونك، الله يدير تا ولد الخير. غتنعس هنايا غتولي كلب، الشادي راه ماشي بزاف، هاد الشادي كيضرب في الخاطر. وراه القياطن كيتفرقوا، هو كيتفرق ما شفنا والو. حنا الناس كيمشي كيقول لك كيستافدوا، الا استفدنا من شي حاجة انت كتشوف ما تلقى، حنا ما كنزوقوش، كنا حنا استفدنا ماشي حتى شي واحد. داكشي اللي كيهمني انا الواقع، الواقع راه باغي نقول الواقع، كل واقع، ما باغيش الزور والبهتان. واستفدتوا من الخيام؟ ما استفدناش. الا كنستافدنا ديالنا هي فين كنبات، الا كنستافدنا راه كاين الخيمة ديالنا، كاين السلطة، كاين المقدم، كاين المرشح. الا استفدنا من الخيام يقولوها لي، يقول لي انت استفدتي، يجيو قدامي يواجهني، يواجهني، يلا يواجهني. ها فين ينعسوا، ها الحصيرة ديالهم، المواطنة كيدخلوهم دابا. بزاف هادشي كيضر في الخاطر هادشي. ما بغاو نجيب شي صحفي باش يصور لينا، ما بغاو الصحفيين يجوا هنا. المرشحين حتى هما. حتى هما ما بغاوش نجيبوا الصحفيين. وفينا هما هاد الصحافة اصلا باش يجوا؟ ومازال فينا هما؟ ما كاينينش. الاغلبية ديال الصحافة راه دايرين التغطية للمهرجانات. نهضروا على البلاد ديالنا، خصنا الطريق ما عندناش مرة، ما عندناش الطريق مشدودة، طريق مشرفصه، الديران هنايا كاملين مشقوقين كاملين طايحين. دابا الناس كانوا كيباتوا على برا، ها جيتو ناس فين كيباتوا عباد الله، كيباتوا هنا هما ولادو. ما عندناش الطريق بعد كتجي كنطيرها دابا نص ديال الرويضه كتخرج على برا ونص. راه حنا مشرفسين في هذه البلاد، ما عندناش الطريق، ومالين الدوار كاملين مشرفسين، الديران كاملين مشقوقين، الناس كيباتوا على برا. دابا هنايا راه هادشي ماشي حق، ما عندناش الخيام. كيبات شو شتي الباش فين كيباتوا عباد الله؟ والله العظيم الا كيديروها اللي جيتونا، راه اللي جيتونا، راه هادشي كامل، راه اللي جيتونا. اذا الساكنة كيقولوا بان العون ديال السلطة والخليفة والقايد كيزوروهم، ولكن النخب السياسية ما مسوقينش ليهم. الناس عايشين معاناة وتهميش واقصاء وظلم كبير. انتم كتشوفوا راه ما خبينا عليكم والو، كل شيء كيبان لكم على ارض الواقع، على ان النخب السياسية وعلى ان الحكومة ما مهتماش بالشعب المغربي وبالخصوص ساكنة العالم القروي. كانوا عندكم هنا الجمعيات ولا الصحافة؟ ما كاين حتى شي جمعية، ما كاين حتى شي ما جاوش عندكم دوك اللي كيتصوروا؟ لا، حتى واحد ما شفتو. وكيديروا السيلفيات ما كانوش؟ لا والو، بعيد عليهم هنا. بعد عليهم، بعيد عليهم. اي حيط تفرقع. تفرقع. دابا الرئيس يقول لكم كاين الطريق. كاين الطريق، كتصوتوا عليه كتمشي الطريق. كيعاود يجوا الانتخابات كيقول لكم كاين الطريق، كتصوتوا عليه كتمشي الطريق. هذا هو الواقع. والله يدير شي تاويل الخير. علاش من الوقت يقول لنا كاين الطريق، الوقت نقرب الاصوات. الوقت نقرب الاصوات كيجيو. كيقول لكم ما كيدخلوا لهنا، كيخلوه في ديك الرضا. كنقول لي علاش ما دوزتي الحديد ديالكم؟ قال لنا فين غندوزو؟ قال كنقول لهم علاش ما بغيتو دوزوا صوبوا هاد الطريق باش حتى نتوما دوزوا. كاين مغار مازال ما خرجت، فين غادي تخرج؟ و25 سنة مازال ما خرجت هاد الطريق ديال الدوار تيزي. المعقول اللي ما كاين، ماشي الطريق اللي ما كاين، المعقول ما كاين حتى مشكل. حنا نوصلوا الصوت ديالكم. اللهم امين. والله العظيم الى الهوا عندكم زوين والسكنه زوينة، ولكن قدر الله ما شاء فعل. الحمد لله على قدر الله وقضاء الله. السلام عليكم. كي داير سيدي؟ بخير مزيانه، بخير وعلى خير. الله يبارك فيك. الحمد لله. انا الاخت كلشي بخير. حنا الحمد لله. ما فينا من انتم؟ ما جاو عندكم لا الصحافة لا الجمعيات لا والو؟ لا والو والو والو. لا سيدي لا والو. الدواور كله مخرجين. فين كتنعسوا؟ ها؟ فين كنعسوا؟ اهلا. جاوب كاع. هانيه. جاوب. لاباس اللي وصلت هنا. هانيه. لا لا خلينا احضر الرادار. علاش؟ خلينا احضر الرادار. وسوبر 5 كي غدير توصل لك هنا. اللهم نكمل على رجليا. والله العظيم كملنا على رجلينا. وحنا راه مهني الحال. ومريض. مريض جاي غير بزز. هذاك النهار قلت لي شنو كان راه حيت انا عيطت لك من قلت من طوموبيل. شوف انا ما عمرك تدي عليا، مرة مريض، مرة مغاوت مع المراة، مرة نشوف الدري ولدي حتى هو ما عطاونيش الملحة كنقري في تافراوت، مرة عندي مشكل. نهار الاثنين مشيت للمحكمة نتبع واحد القضية ديالي في الاستئناف، راه الراس ديالي ما حدو كيتحرك فوق الارض راه لاباس. اجي نشوفوا هذا المحل. اجي ها بلاتي. كاين شي بلايص مشاو ليهم القياطن ومشاو ليهم دوك اللي كيتصوروا صحاب السيلفيات وصحاب الزواق والنفاق وصحاب القراصن حتى هما دوك اللي كيلبسوا الشرطات. بسم الله. كاين معاونة، شي واحد يطلع علينا، شي واحد يقول له فين عايشين، حتى شي واحد ما تيطلع علينا. حنا داكشي كنغوطوا والو والو. تقول انت كتشوف، انت كتشوف بعينك، انا ما كنقول لك شي حاجة كنزوق. السلام عليكم، مرحبا. بسم الله. أصورنا غسول ما تسني غيتوكل، وريني ما تسني غيتوكل. أرفتو صار الرباط شفتو الرباط دولة. طلب الدولة راه كارتين مسكين المعويق، راه كارتين مسكين المعويق اسيدي، مسكين المعويق. لا اله الا الله. مسكين المعويق اللي ما تسير التوكان، اللي ما تسير التوكان كيرفض المغارين، كيرفض الريثنين مزيان. هكاك يجي الحق، يجي الحق. كيقول بانهم كرفصين لهم ولا وليداتهم لا عيالاتهم الماكلة قليله، مرة الماكلة، مرة دغيا، مرة تسير التوكان، ما تدي التوكان نغني غير في سبيل الله، في سبيل الله. اذا هذه المدرسة فاش كيقراو الوليدات ديال هاد الدوار، هاد التشققات بفعل الزلزال، ها هادو الزلزال ولا شي حاجة اخرى؟ زادت عليهم الزلزال. اصلا حنا كنعيشوا هاد الشيء هذا قبل. المدرسة اصلا مدخلاها. شوف راه السيمه قليله، نهار تبنى هاد الشيء راه ما تبناش مزيان، كاين الغش في السيمه، كاين الغش في السيمه، راه كلشي باين، ما كنخبو حتى شي حاجة. ما يقدرش العقل. الحديد تفك من هنا. بسم الله. لا برد لا حتى شي حاجة. شي تغبيه والله العظيم الا مكرفسين بالمعنى. لا واعر هذا الشيء، واعر على الدراري الصغار. وكل نهار طلع لك شي واحد يقول لك هادشي اش كتعاني، ما تيهمش. الناس راه مكرفسين. الكواطن ما شدوهمش، ما شديناهمش، مازال ما كاين حتى شي حاجة. انت كتشوف بعينك، ما كنمثلوش عليك. كاين شي حاجة راه تورق. كل ما مضرورين، حنا ما نقلبوش على الصحافة وما نقلبوش على شي حاجة لا توصلنا. يعني خص هادو يوصلوك بعدا ولا يتصلوا معاك يقول لك حنا دابا كنكونوا اسلامية كتكون عندنا غير بين نصوتوا ليهم، ولكن خص يجيو يطلعوا علينا. جامعه حوايجها مسكينه. وراه خاصك تخرج، راه خاصك تخرج، والدار اخرى فوق منهم راه هي مريبه، غتضرب ديك الدار هادي. السلام عليكم. انت كتشوف وهذا السيد اللي معنا خصنا يشوف الدار ديالو، هذا صافي راه هربت ليه. طريق راه ديما دار الرئيس تيقول هاد الطريق جاية، هاد الطريق ما جاية، هاد الطريق جاية، هاد الطريق مزبره. يدوزوا الانتخابات يقلب وجهه صافي داكشي. هذا هو ما داش فينا وتيدير له جهات هنا، شي دار ليه البلاصة، شي تيتخطى عليه. مالا لا اله الا عايشه الملك، عايشه سيدنا، عايشه السلطة المحلية، عايشه الملك. الله يجازيك بخير، شكرا بزاف. واحد الدار هنا زيد السي حاج، واحد الدار راه هي غادي تلحونا دابا في شي فندق. هادي تريبت، هادي تريبت، تريبت، هاد التريبت راه 4 البيوت تما باينين دابا، 4 البيوت. ورجعوا رجعوا الله يرحم والدين، رجعوا رجعوا هاد السقف راه. ورجع رجع رجع كيتحرك هي، رجع رجع رجع، لا ديروا لنا شي كارثة. شوف كله راه قديمة، هذا كل شيء دار قديمة قديمة. كامل.